أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. إذا وقعت الواقعة إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثا وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة